طيب بسم الله. في سؤال في امبارح؟ تمام كله. طب احنا اخدنا امبارح مكونات الجهاز الداخلية. هنتخيل بقى دلوقتي ان احنا مطلوب مننا نشتري اجهزة للمكان اللي احنا شغالين فيه، هدخل كده على بعض المواقع. يعني مثلا عندك دلتا، ده مكان موجود في الديب مول، وموجود في سموحة برضو، ليه اكتر من مكان يعني، وعامل موقع ليه حاطط فيه اسعار كل الحاجات اللي عنده، سواء بقى لابتوبات، برنترات، اجهزة كمبيوتر، وهكذا. في موقع تاني اسمه الحمد، برضو حاطط لنفسه اسعار. في موقع كمان اسمه اي جي برايسز، ده بقى فيه كل حاجة بقى. ده بقى يعني عامل شبه مثلا سوق كده مثلا، عامل شبه، بس ايه، هو بيجيب لك الاسعار بس انت ما بتشتريش منه، يجيب لك الاسعار في المحلات، عامل شبه مثلا اوليكس كده، بس هنا حاجات جديدة، مش مستعملة يعني. فانت بتخش هنا على كاتيجوري، تشوف الكاتيجوري اللي انت عايزها. انت بتدور على ايه؟ عربيات، حاجات الكترونيات، ساتلايت، موتوسيكلات، موبايلات، مش عارف ايه، وهكذا. احنا طبعا هنخش على اللي يخصنا الكمبيوتر. عايز حاجة معينة في الكمبيوتر، لابتوبات، برنترات مثلا، ديسك توب كمبيوتر، طبعا ديسك توب كمبيوتر واللابتوب. ده اللي احنا درسناه المرة اللي فاتت. فمثلا انا ممكن اقول له هات لي كل ما يتعلق بالكمبيوتر. اكتب بقى الحاجة. شوف انت لو عايز حاجة معينة لبراند معين، او من محل معين، لان هو بيجيب لك هنا الاسعار بتاعة المنتج ده في كل المحلات بتاعة الكمبيوتر. او لو بتدور على حاجة معينة في الكمبيوتر، مثلا هاردات، ستورج، برنترات، وهكذا، احنا ممكن نكتب هنا مثلا ماذر، او تعالى نخش مثلا على هنا في ماذر بورد. هو بيجيب لك محلات في مصر كلها، في منها اللي في اسكندرية، وفي اللي نكتب مثلا ماذر بورد. بص، جاب لك انواع كتير. ممكن اقول له طب سيرش، سيرش، جاب لي بقى ايه، انواع كتيرة بقى. انت بقى ممكن ايه، آه تقول له هات لي من اغلى حاجة لاقل حاجة، او من ارخص حاجة لاعلى حاجة. زي مثلا هقول له انا هات لي من ارخص حاجة، سورت. مثلا لو اخترت، كل في حاجات بتبقى كاتب لك تحتها اوت اوف ستوك، يعني خلاص دي خلصت من المكان اللي فيه اوت اوف ستوك، اوت اوف ستوك. تعالى مثلا نخش على اي حاجة هنا كده، صفحة 13 مثلا. لو دخلت على المنتج ده اللي احنا دخلنا عليه، بيجيب لك السعر بتاعها ان ستوك، يعني متوفرة في المكان دوت. جايب لك مواصفاتها، وبيعمل لك كمان، دي الميزة بقى، بيجيب لك مقارنة ما بين اسعارها في المكان ده واماكن تانية، وانت بقى تنقي افضل ايه سعر. يعني كومبيو فاست ده موجود في اسكندرية، اللي هو في سموحة ده. هتلاقي بقى اماكن كتير في اسكندريه. انت اصلا لو دخلت على الستور ده بيجيب لك بياناته وتليفونه، والمكان اللي هو فيه، العنوان بتاعه والايميل بتاعه، وهكذا. ده موقع من المواقع، في الموقع ده وفي الموقع. تعالى احنا نخش على دلتا ده. احنا عشان نشتري جهاز كمبيوتر قدامك حل من اتنين: يا تشتري اجهزه اوريجينال. الاجهزه الاوريجينال بتبقى جهاز جاهز متجمع، مش قطع انت بقى تبدا لسه هتركبها. هو جاهز متجمع، والاجهزه الاوريجينال بتبقى محترمه شويه. الشركه اللي بتصنعها مثلا ديل او لينوفو او ايا كانت، بتعمل اختبارات على الكومبوننت اللي جوه، وتتاكد ان هي متوافقه مع بعضها، مفيش حاجه عامله كونفليكت مع التانية، وهكذا. ده الاجهزه. انت لو هتشتري جهاز اوريجينال مش محتاج تبقى فاهم قوي يعني، غير انت تعرف المواصفات، مش هتحتاج لا تفك ولا تركب ولا تعمل اي حاجه. انما احنا هنشوف جهاز دلوقتي احنا اللي هنجمعه بقى. عشان نجمعه، اول حاجه بتشتريها يا البروسيسور يا المذر بورد. تمام، فاحنا هنبدا بالمذر بورد. ساعات بيبقى في واحد عايز لجهازه مواصفات بروسيسور معين، ويبدا يختاره وينقي بقى بناء عليه باقي القطع. ايوه بالظبط. يا اما العكس، انا هخش هنا على برودكت،
وهختار هاردوير. لا ولا ايه؟ او تخش على برودكت هاردوير، هيجيب لك بقى ما شاء الله حاجات كتيره بقى. احنا عايزين ايه دلوقتي؟ عايزين فين المذر بورد؟ شكلها تحت ومش باينه ولا ايه؟ كانت تحت خالص، صغرت انا عشان تبان. ادي المذر بوردات. من اشهر الشركات اللي بتصنع مذر بوردات شركه اسمها جيجا بايت. تمام. فاكرين المره اللي فاتت قلنا في حاجه اسمها تشيبسيت؟ تشيبسيت. شركه جيجا بايت ما بتعرفش تصنع التشيبسيت ديت، ما عندهاش الاجهزه اللي تصنعها بيها. فعدد معظم الشركات اللي بتصنع مذر بوردات بتروح تشتري الشيبسيت ديت من انتل. فتلاقي المذر بورد كلها جيجا بايت، بس الشيبسيت اللي فيها، الشيبسيت دي هي الاساس، خلي بالك، هي اللي بيتحدد بناء عليها مواصفات المذر بورد كلها. اللي احنا كنا بنقول عليها حاجه نحاس، بس بتبقى واحده بس بقى في المذر بوردات الجديده، مش اتنين. فاحنا هنشوف اي مثلا ارخص واحده هنا اللي هي انهي 1120 دي مثلا. تعال نخش عليها ونشوف مواصفاتها، لان انا عايز اجيب بقى ايه، بروسيسور متوافق معاها ورامات متوافقه معاها. الله اعلم هجيبها دي ار 2 ولا 3 ولا ايه بالظبط. والله هنخش عليها ونشوف مواصفاتها. احنا طبعا اول ما يفتح بس عشان الموقع تقيل. اللي احنا اخترناها دي ايه؟ جيجا بايت جي اي اتش 110. هو والله بقى الشركه بتدي كده لكل مذر بورد بتصنعها رقم كده ليها، عشان لو عايز تعرف مواصفاتها بالتفصيل. طبعا الموقع ده مش هيجيب لك مواصفات المذر بورد بالتفصيل قوي. فعشان كده انا هخش على موقع الشركه الرئيسي اللي هي ايه؟ جيجا بايت. هديله الموديل بتاع المذر بورد ديت، هيجيب لي بقى تفاصيل التفاصيل عنها. فانا هفتح كده جوجل واكتب هنا جيجا بايت. اخش بقى على ايه؟ السبورت بتاع جيجا بايت. انا بدور على موديل معين هبحث عنه، فانا هاخد ال الاسم بتاعها ده زي ما هو كده، كوبي، واقوم جاي كاتبه في السيرش. المفترض دلوقتي هو دخل لي عليها وهيجيب لي يعني مواصفاتها جيجا بايت. انا بقى اخش على ايه؟ على المواصفات بتاعتها. جايب لي بقى ايه نوع البروسيسور اللي تجيبه يبقى متوافق معاها. ايه دي بقى؟ ايه دي اللي تشيبسيت اللي فيها اللي بقول لكم عليها؟ اللي تشيبسيت ايه؟ انتل. يقول لي خلي بالك لو هتشتري رامات تبقى دي ار ايه؟ ها 4. وهو قايل لك اهو ان المذر بورد دي اخرها مش هينفع تزود عن كده، هتزود عن كده. وبيقول لك الباص بتاعنا ايه؟ 2133 2400 معاك لحد كده. لو جبت اقل مفيش مشكله، بس انت كده يعني ما استغلتش امكانيات المذر بورد كلها. طب تعالى نبدا بحاجه حاجه. ما والله ده البروسيسور اللي هشتريه. طبعا هو انت لو عايز تعرف شكلها ايه المذر بورد ديت واشكال الفتحات اللي فيها، مفترض تخش على الصفحه الاولانيه ديت كي فيتشرز. بيجيب لك صور ليها، صور بقى ايه من قدام ومن ورا ومن الجنب ومش عارف ايه، تتفرج على كل ما يتعلق بيها.
تعالى بس عقبال ما تحمل نرجع لده. بيقول لك هو برضو هنا حاطط لك مواصفات، بس انا ما اضمنش المواصفات اللي هو حاططها هنا ممكن يبقى فيها حاجه غلط. انا اهم حاجه عندي الشركه الاصليه اللي مصنعاها. ادي شكل المذر بورد اهو. طيب بص ده شكلها اهو. تعالى كده نظره سريعه على الشكل بتاعها نفهم. ايوه، نظرة سريعة كده بالنظر هنعرف شوية مواصفات، او اقعد بقى اقرا المانيوال بتاعها هتعرف. اولا بيركب فيها بروسيسور واحد. خد بالك السوكت ده بيبقى ليه رقم، واي بروسيسور بيتباع بيبقى ليه رقم برضه. لازم تتأكد ان الرقم بتاع البروسيسور اللي هتشتريه بنفس رقم السوكت. لازم، والا مش هيركب. يعني ممكن تشتري 2 بروسيسور كور اي 5، واحد يركب والتاني ما يركبش. لان بص رقم السوكت ده بيحدد ابعاد السوكت، عرضه وطوله وعدد الفتحات اللي فيه وهكذا. فعشان كده انت لو بصيت هنا في المواصفات بتاعه المذر بورد اللي هو كاتبها لك، بيقول لك ايه هنا. آه بص اهو مش كاتبها هنا بس كاتبها هنا. هرجع لداية تاني. هو هنا كاتبها بس مش باينه قوي. ال جي اي مش عارف 1000 كام كده. هتبان في المواصفات. انا هرجع دلوقتي للايه، لل للمواصفات. هو كتبها على دي بس. طب تعالى نشوف. اولا بيركب فيها بروسيسور واحد. ثانيا بيركب فيها رامتين بس. تمام. ممكن تركب فيها ادي واحد اتنين تلاتة اربعة، دي فتحات الساتا اللي بيركب فيها يا اما هاردات يا اما دي في ديهات. تمام، يبقى انت معاك لحد 4 هاردات اصلا اخرك يعني. المفترض الكارت الطويل ده اللي بيركب فيه ديسبلاي كارد، كارت الشاشه. فانت هنا اخرك تركب كارت واحد. في مذر بوردات بيبقى فيها من ده اتنين تلاته. هنا بقى لو انت مش عاجبك كارت الساوند، هي واضح ان هي جاي معاها. بص يعني 99 من المذر بوردات بيجي معاها كارت الساوند فيها فتحات الساوند. هنلاقي برضو جاي معاها كارت ديسبلاي كارد، بس انت لو مش عاجبك امكانياته ممكن تجيب كارت تاني. ممكن تحط هنا كارت ساوند. كارت اللان اللي هو الار جي 45 اللي بيوصل بالشبكه. معاك واحد اتنين تلاته اربعه خمسه، 5 فتحات تركب كروت زي ما انت عايز. طيب دي نظره سريعه من هنا. تعال نجيب نظره سريعه من الجنب اللي هي الصوره دي. هنا ده المكان اللي بيركب فيه ايه. هنا بيركب السماعات. هنا بيركب مايك لو هتركب مايك. تمام. هنا بيركب لو مثلا هتوصل ام بي 3 ام بي 4 حاجه توصلها هنا وتشغل عليها مثلا اي حاجه فتطلع على السماعات بتاعه الكمبيوتر. تمام. دي الفتحه بتاعه كارت النتورك. دول فتحتين يو اس بي ودول فتحتين يو اس بي. ايه الفرق ما بينهم؟ اي حاجه بتوصلها بالفتحه اليو اس بي بيبقى ليها سرعه في الارسال والاستقبال. عادة لو انت وصلت حاجة في يو اس بي 2 ده سرعته بطيئة في الارسال والاستقبال. الازرق ده بيبقى حاجة اسمها يو اس بي 3، ده بيبقى سرعته اعلى في الارسال والاستقبال. تمام. يعني عارفين لو انت جايب هارد الاس اس دي اللي هو سرعته عالية قوي ده، لو وصلته في الفتحتين التعبانين دول يبقى انت كده خنقته. الفتحة دي اخرها في الارسال والاستقبال 60 ميجا في الثانية، واحنا قلنا ده بيوصل لايه ل 512 صح كده. انما ده ما شاء الله دي بتعدي ال 600 ديت. ف... فطبعا هنا ساعتها لو جبت هارد اس اس دي او لو عايز هارد ينقل ويستقبل بسرعه يبقى خليك في الفتحات ديت. دي الفتحه اللي بتوصل بايه بالشاشه صح كده، اللي هي فتحه الفيجا. الفتحتين دول قدام قوي. الفتحه دي اسمها سيريال. لما ان شاء الله تتعمقوا في الشبكات بنحتاجها مع راوترات وسويتشات سيسكو. ودي فتحه اسمها بارل قديمه قوي. كان زمان زمان الماوس القديمه بتاعت زمان كانت بتركب هنا. وكان زمان البرنترات القديمه كانت بتركب هنا او هنا. تمام. كان زمان عندنا دراعات البلاي ستيشن
كانت بتركب في الفتحه العريضه ديت، لكن دلوقتي الدنيا كلها بقت ايه؟ يو اس بي. هنا ده للكيبورد والماوس، وخلي بالكم واحد للكيبورد وواحد للماوس، ما ينفعش تعكس. يعني ده على ما تظهر ده الكيبورد وده الماوس. لو ركبت ده مكان ده، ساعات تلاقي مذر بوردات جايب لك فتحه واحده وعامل لك نصها بنفسجي ونصها اخضر. يعني ينفع عايز تركب فيها كيبورد ينفع، ماوس ينفع، الاثنين ينفع. تمام. طيب يبقى دي نظره اهي سريعه. تعالى بقى ارجع لك. اتفضل اتفضل. بالنسبه لفتحات الساوند ده، ارجع دي الثلاثه دول، هو اللي في النص هو الاول صح؟ اللي في النص ده الاوت، هو اللي بيوصل للسماعات. ويمين وشمال اللي هو الاثنين دول واحد مايك. تمام. انا ساعات عشان انا عندي الصمت دي تلاتة مخارج، فبحوله من جوه الثلاثه اول، هل ده غلط على المظبط؟ لا مش غلط ولا حاجه. مش هي بتدعم ان هي تشغل خمس سماعات او 7 سماعات. ايوه بتخش على احنا فعلا لو انت بقى، لو انا عندي شاري كارت ساوند، في كارت ساوند، يعني احنا لو رجعنا هنا في كارت ساوند، بس التعريف مش عندي على السيفر، على اللون السيفر. تمام. هو بيشتغل على اكس بي. بص انا هوريك هنا كارت ساوند. ايوه شفت ده اللي هو فيه ايه بقى؟ مش هتلاقي فيه 3، هتلاقي فيها هنا بقى الكارت ده الكارت ده احنا قلنا ده انبوت توصل ام بي 3 ام بي 4، ده مايك، والثلاثه دول خارجي يوصلوا بالسماعات دول، عشان لو انت عندك سماعات 5 في 1 او 7 في 1 بتوصل الثلاثه هنا. بس انت عندك ممكن تعمل حاجه تانية. مش انت الكيس بتاعتك فيها فتحتين من قدام، واحده مايك وواحده هاند فري؟ انت ممكن توصل الثلاثه دول، واحده في الخضره اللي ورا والاثنين التانيين في الاثنين اللي من قدام. ويشتغلوا معاك. هو حتى بيقول لك في المواصفات، احنا حتى لما هنخش على مواصفات المذر بورد ديت في جزئيه الساوند هيقول لك هو الحته دي هنشوفها دلوقتي. نخش بقى على السبيسيفيكيشن. نبدا كده واحده واحده. بيقول لك لو هتشتري بروسيسور معاك كور اي 7 ماشي، كور اي 5 ماشي، كور اي 3 ماشي، سيليروم ماشي، مش عارف فانتيوم ماشي، اهم حاجه يبقى رقم السوكت بتاعه كام؟ 1000 ال جي اي. ال جي اي يعني البروسيسور يبقى اللي هو الاملس ده اللي ما فيهوش بينز، ورقمه 1151. على فكره الموضوع ده حصل معايا، كان عندي ماذر بورد والبروسيسور اللي راكب فيها 1155 او على ما اتذكر 1156، والماذر بورد باظت. نزلت اشتري ماذر بورد تانية، لقيت الماذر بورد اللي رقم السوكت بتاعها 1156 ما بقتش موجوده في السوق. اصبح البروسيسور اللي معايا مرمي في البيت، ما بعرفش اعمل بيه حاجه. اشتريت ماذر بورد جديده السوكت بتاعها مختلف، اضطريت ان انا اشتري بروسيسور يركب عليه. تمام. فمهمه جدا الحته دي، عشان مش بروسيسور في الاخر ما يركبش معايا. بيقول لك معاك لحد الجيل الكام؟ السابع والسادس. تمام. يشتغل معاك زي الفل. خلاص نروح احنا بقى على ايه دلوقتي؟ نروح على الاسعار، ونخش على ايه بقى المره دي؟ على البروسيسور. يبقى هاردوير، بروسيسور، انتل مش اي ام دي. خلي بالك المذر بورد قايله لك هتركب بروسيسور يبقى انتل. تمام. والله ادي الاسعار. تعال نشوف اقل واحد عندنا هنا او 990 ده سيلر. اهم حاجه رقم السوكت بتاعه 1000 كام؟ 1151، وهو قال لنا هنا 1151. يبقى كده هيركب معاك ان شاء الله. تعالى حتى نشوف واحد كور اي فين هنا، كور اي 3 مثلا. حلو ده. بس واضح ان ده جيل تامن. اخر جيل سابع. فخلينا مثلا في ايه، في ده. ده كده ده كده جيل سابع. بص الكاش بتاعته كام؟ 6 ميجا. في كام كور من جوه؟ 4 كور. سرعته 3.5، وده رقم السوكت بتاعه. طبعا خدنا احنا كل الحاجات دي. انت ممكن بقى تلاقي كور اي 3 ده ما تلاقيش فيه 4 كور،
انما كور اي 5 تلاقي فيه 4 كور، كور اي 7 فيه 4 كور وهكذا. وطب ان هو الجيل 6 والسابع. ما احنا قلنا الرقم ده، مش احنا قلنا الرقم ده بيعرف. اللي هو الاولاني كده الجيل السابع كده. ده كده الجيل السابع. كده الجيل السابع. تمام. طبعا خلي بالك المواصفات اللي مكتوبه لك دي الله اعلم صح ولا غلط. لازم اخش على الشركه على موقع ايه بقى؟ انتل. انتل بقى. يبقى انا هاخد الموديل بتاعه بس كده، اللي هو 7400، واروح على ايوه اكتب هنا انتل، او ممكن اكتب الموديل بتاعه على طول وهو بقى يجيب لي الايه المواصفات. طبعا مواصفات البروسيسور قصة طويلة عريضة، احنا هنحاول ندور على الحاجات اللي احنا اخدناها ونفهمها بس دلوقتي من الصفحة اللي هتطلع دلوقتي. بيقول لك ايه بقى؟ او فعلا ده الجيل ايه السابع. في كام كور؟ 4. number of threads 4. واضح كده بقى ان هو مش بيسبورت الهايبر ثريدنج، او ممكن يكون بيسبورتها بس لازم تشغلها، هو باي ديفولت 4. ده هيبان بقى لما تجيبه. السرعة الرئيسية بتاعته 3، بس في خاصية التربو بوست اللي هو يعلي سرعته لحد كام؟ 3.5. دي الكاش بتاعته 6 ميجا. هنشوف دلوقتي يقدر يبعت ويستقبل من الرامات بأقصى سرعة كام يوصل لها؟ 2400. يقول لك لو جبت دي دي ار 3، احنا قلنا لو تفتكروا دي دي ار 3 اخرها 1000 وكام؟ 600. لكن طبعا لو عايز اعلى من كده يبقى دي دي ار 4. احنا بقى هنراعي ايه بقى؟ حضرتك لو جبت رامه دي دي ار 4 لو جبتها اقل من 2400 يبقى انت خنقت الايه؟ خنقت البروسيسور. فانت تجيب حاجه تكون على الاقل 2400 بحيث تستفيد من الامكانيات القصوى للايه؟ للبروسيسور. ايه كمان هنا؟ خلاص كده ده الجزء اللي ايه؟ اللي يهمنا. يبقى احنا كده شفنا مواصفات البروسيسور وتاكدنا ان هو متوافق مع الايه؟ مع المذر بورد. نخش بقى على ايه؟ على الرامات. اروح الاول لمين؟ للمذر بورد. بيقول لي والله لو هتجيب رامات دي دي ار 4 مش دي دي ار 3. تمام. ومعاك لحد 2400 زي الفل. يبقى انا كده كله البروسيسور بيدعم 2400 واجيب رامات 2400 والمذر بورد بتسبورت لحد ال 2400. تمام كده. يبقى انا هخش دلوقتي على الرامات بقى. هاردوير، الرامات. هندور على دي دي ار 4 2400 اهي. تمام. دي 4 جيجا، دي 16 جيجا. طبعا احنا معانا لحد 32 جيجا، يعني ممكن تجيب 2 كام؟ 2 16. بس دي 3000 دي طبعا انت كده يعني هتخنق الرامة وهتبقى التكلفة بتاعتها اعلى. يبقى انت كده تكلفتها اعلى وما استفدتش بيها. فاحنا هنجيب اللي هي مثلا ممكن نجيب دي او ممكن دي خلاص عشان دي 8 جيجا. 8 جيجا ممكن تجيب 2 كل واحدة 4 وده الافضل عشان خاصية الديوال تشانل ايه؟ تشتغل. تمام. حتى هو انت هتلاقيه كاتب لك في مواصفات المذر بورد مكتوبة هنا ديوال تشانل اهي. بص ديوال تشانل. فاذا انت الافضل تجيب ايه؟ رامتين كل واحدة. دي شركة اسمها كروجل. في طبعا شركة تانية زي كينج ستون مشهورة قوي في الفلاشات والرامات والحاجات ديت. ودي مواصفاتها. طبعا انا كده ان شاء الله دي كده متوافقة مع المذر بورد الايه؟ اللي احنا هنشتريها. نرجع تاني لمواصفات المذر بورد. ايه تاني؟ بيقول لك هي فيها كارت فيجا وتقدر تسحب اخرها من الرامات اللي عندك. مش احنا قلنا كارت الفيجا البيلت ان بيسحب من الرامات؟ تقدر تسحب 1 جيجا لحد 1 جيجا اخرك. تمام كده.
طيب والسي بي يو الجي بي يو بتاعها يقول لك هتاخد من مين؟ من البروسيسور. عشان كده البروسيسور اصلا انت لو رحت تتفرج على مواصفاته هتلاقي مزروع جواه جي بي يو للجرافيك. بس بص سرعته قد ايه؟ 350 ميجا هرتز. تمام كده. ممكن يوصل ل 1 جيجا هرتز. تمام كده. طيب نرجع تاني للمواصفات بتاعه المذر بورد. كارت الساوند بقى، احنا كده خلاص. هي انا مش محتاج اشتري كارت فيجا على فكره، هي فيها كارت فيجا. لو مش عاجبك مواصفاته يبقى خش لي بقى هنا كده على الفيجا كارد اللي هو المفترض الصح بتاعه ديسبلاي كارد، وشوف بقى اللي انت عايزه بقى. مش ولا 16000؟ ايه الاسعار الخرافيه دي؟ انا كنت شاري كارت فيجا على ايامي ب 250 جنيه وكان اعلى حاجه ساعتها في السوق. طب احنا نرجع تاني، مش عايزين كارت فيجا. ايوه. طيب الاوديو، طبعا احنا شفنا في المذر بورد الصوره فيها كام فتحه؟ 3. السماعات بقى بيقول لك لو انت هتشغل سماعات لحد 7 في 1 بيقول لك استخدم ايه؟ الفرونت بانل اوديو موديول، اللي هي بتبقى ايه؟ في الكيسه بتاعتك بيبقى فيه فتحتين كده من قدام، استخدمهم كبديل للفتحتين اللي ناقصين. تمام. يبقى هتوصل ورا في الخضراء والاثنين اللي قدام اللي هم بتوع الفرونت بانل. بس لازم تخش في اعدادات الكارت الساوند من جوه تقول له انا هشتغل 7 في ايه؟ 7 في 1 يحول. تمام كده. طيب ايه تاني هنا؟ في كارت لان وسرعته بتوصل ل 1000. لما نتكلم بقى على جزء الشبكات هنعرف ان كارت النتورك اللي انت بتركبه عشان تبني شبكه ده ليه سرعات، عشان سرعه نقل الداتا ما بين الاجهزه وبعضها. وبالتالي هو بيقول لك هنا السرعه بتاعته توصل لحد 1000. ايه كمان؟ شفنا احنا حتى من الرسمه ان في كارت واحد بيركب فيه فيجا وفي 5 تركب فيهم. ده بان من الرسمه قدامنا. الكارت اللي بيركب الفتحه اللي بتركب فيها كارت الفيجا بيسموها بي سي اي اكسبريس باي 16 او اكس 16. دي بتبقى كارته سرعتها عاليه جدا، فتحه سرعتها عاليه في الارسال والاستقبال عشان تصد مع كارت الايه؟ الفيجا. لكن باقي الفتحات التانية بتبقى باي 1 اكس 1 اللي هي الصغنططه ديت. خليني معلش ارجع لك للرسمه تاني. هو قال لي 5 وواحد، واحده 16. ايوه. لو رجعنا للرسمه ادي 1 2 3 4 5. الصغنططه دي سرعتها صغيره في الارسال، يعني لو ركبت كارت هنا ما بيقدرش يبعت ويستقبل كتير. اركب هنا بقى كارت نتورك، كارت ساوند، انما ما ركبش هنا كارت فيجا. كارت الفيجا يركب في الطويله دي من الاخر. هنا الطول يدل على السرعه في الارسال والاستقبال. ايه ده؟ هيركب هنا. ما يركبش تحت السود بتاعته. لا مش هيركب هنا. انا قصدي هما عمرهم ما بيصنعوا كارت فيجا على اللي تحت ده، يصنعوه على اللي اتفضل، يصنعوه على اللي ايه؟ على اللي فوق. طيب نرجع تاني كده للمواصفات. الصراحه فعلا مش بص الموضوع اصلا انا اصلا دراستي هي تدريس تكييف. لما دخلت في المجال ده انا عامل كهرباء تقريبا لما دخلنا في المجال ده احنا لغايه دلوقتي احنا ماشيين فيه عافيه باجتهاد كده. يعني انا عندي خلفيه عن الكمبيوتر وحاجات من ده، بس لما بتدرس برضه الوضع بيبقى مختلف. لا فعلا حسيت ان انا عامل يعني امبارح انا بقول لزوجتي الموقف ده حسيت ان انا كنت عامله وبتاع. لا حسيت ان في بص الكمبيوتر حسيت ان انا ببص له انا فهمتك عرفت اللي فيه. كده فاهمك انا كده بقى افكك. ايوه. والفك والتركيب بتاعه سهل جدا. لا انا بعرف. وفي ميزه كمان في الكمبيوتر ان انت الحاجه ما بتركبش غير في مكانها. يعني انت لو جربت البتاع ده ركب في الحته دي، طالما ركب بس مش عافيه بالذوق كده وبالراحه يبقى ده مكانها، يبقى هو مكانها. لان مفيش حاجه بتركب مكان حاجه الا بعض حاجات بسيطه. يعني مثلا ممكن تلاقي الكيبورد يركب مكان الماوس، اما بتركب بكارت الساوند ممكن تركبه في الخضراء، ممكن تركبه في الروز دي. هي حاجات بسيطه بس لازم تبقى عارفها. الحاجه الوحيده اللي لقيت التركيب مصورها 12 لما اجي ارجعها تاني اللي هو الكابلات الباور اللي بتركب في المذر بورد رفيعه قوي دي اللي هي بتاعت اللي هي بتيجي من مفتاح الباور
هما اتنين لا كذا واحد للمذر بورد من الباور سبلاي. مش بوصل، لا مش بوصل اللي هم ايوه اللي هما بتوع زرار الستارت والشات داون والليدات. دول مقرفين شويه. هقول لك على طريقه سهله يعني يريحوك جدا. اصورهم من الموبايل او قبل ما تفكهم تعرف. لا هقول لك على طريقه سهله جدا تخليك تركبهم بسهوله. ان شاء الله. اشوف وضعه ايه، انت موافق ولا لا، واغير واعمل. بس خلي بالك في اجهزه لما تفكها وتنضفها ما بيعجبها، ما بتشتغلش تاني. هو في حاجه عارف انت لو لابس حاجه صوف في الشتاء وتيجي مثلا تقلعها كده مش تسمع صوت طرقعه وفرقعه، دي بتبقى شحنات استاتيكيه متراكمه على جسم الانسان. في فيديوهات على اليوتيوب ناس داخلين بنزينه وبيعدلوا التيشيرت بتاعهم بس كده، البنزينه ولعت فيها. البنزينه بيبقى فيها بنزين متطاير في الهواء، فبيبقى فيه على جسم الانسان شحنات استاتيكيه، كهرباء استاتيكيه متراكمه عليه. لو انت بقى فكيت بروسيسور مثلا ومسكت الجزء اللي هو النحاس اللي فيه ده، الشحنات الاستاتيكيه اللي في جسمك دي بتتفرغ فيه، ووارد يتحرق بسبب حاجه زي كده. فانت خلي بالك بقى وانت بتفك ايه، مثلا ما تمسكش البروسيسور من تحت. حاول تبعد عن الاجزاء النحاس اللي في الحاجه يعني، عشان ممكن تفكه وتنضفه وتظبطه وتركبه تلاقي الدنيا وقعت، ما فيش حاجه شغاله مع ان انت ما عملتش حاجه غلط. تمام. طيب كارت اللان تمام. اكسبانشن قلنا ايه؟ قلنا عندنا واحد للفيجا والباقي بقى تركب فيه كروت زي ما انت عايز. ستورج شفنا برضو ايه؟ في 4 فتحات ساتا. طوروا هم على فكره، عملوا فتحات اقوى من الساتا اللي هي ام 2 دي فتحات عملوها مخصوص بيركب فيها هاردات اس اس دي. يعني هارد اس اس دي لما تركبه ممكن تركبه في الفتحه الساتا، لكن في هاردات جاهزه. فاكرين الصوره اللي شفناها المره اللي فاتت؟ هارد اس اس دي عامل شبه الرامه كده، حته شبايه كده، بيركب في اللي هي الام 2 حتى احنا لو تعال نبص عليها في الصور كده. بص الام 2 دي واحده اهي، الثانيه بقى في دي غير الساتا. دي بيركب فيها الاس اس دي. يبقى حته كارت كده تركبه كانك مركب حته رامه، بس سرعتها اعلى بقى في الارسال والاستقبال عشان تعرف تصد مع مين؟ مع الاس اس دي، بالذات لو الاس اس دي سرعته عاليه جدا. انت ممكن تخلي نظام التشغيل عليه وتخلي هارد. ايوه للفيديوهات بقى والحاجات دي. ويبقى البرامج بتاعتك وشغلك كله عليه. دي واحده، هي الصوره مش باينه قوي. بص فين؟ قرب كارت الساوند. طيب بص، هو عادة لو حاجة مش باينة لنا هنا خش على ايه؟ خش على سبورت. هتلاقي السبورت ده بقى ايه؟ داونلودز. عايز تداونلود ايه؟ عايز اداونلود المانيوال بتاع المذر بورد. المفترض انت لما بتشتريها بيجي معاها كتاب كده فيه مواصفاتها. عايزه بانهي لغة؟ اختار اللغة اللي تعجبك ودوس على اي لينك من دول. دلوقتي هيبدأ يداونلود الكتاب اهو. الكتاب بقى ده فيه شرح تفصيلي للمذر بورد، وكل قطعة عليها سهم كده ويقول لك ايه هي ومواصفاتها ايه وهكذا. عقبال ما يحمل هو خلاص كده، عقبال ما يحمل كده ايه هنرجع تاني. يبقى احنا عندنا ايه؟ عندنا هنا شفنا، نرجع للسبيسيفيكيشن. وصلنا لحد ايه؟ الستورج. اليو اس بي شفناها احنا، بيقول لك في 4 يو اس بي 3 و6 يو اس بي 2. مع ان خلي بالك احنا لما جينا بصينا على المذر بورد تعال نشوف المانيوال اهو. خلص اهو، افتحه بقى كده.
تلاقيه بقى راسم لك خريطه للمذر بورد من جوه. اهي بص، وشرحها لك بالتفصيل اهو. في M2 سات اهو. في واحد تاني ولا هو واحد بس؟ ممكن يكونوا اتنين فوق بعض. هما اتنين كانوا فوق بعض. ممكن. بس لقيت ام واحد. وانزل بقى كده هتلاقيه جايب لك ايه بقى، يوصف لك واحده واحده بقى. مش دي نفس الحاجات اللي هي احنا شفناها؟ هو واحد بيقول لك واحد M2. انا فكرت. انا فكرته اتنين. واربعه ست. طب بيفرق في السعر. تعالى بقى ايه نشوف ال قصه اليو اس بي دي. احنا لو بصينا هنا للرسمه هتلاقي ان هو ما فيهوش غير في الباك بانل 2 3 و2 2. طب ايه القصه دي؟ مش انت لما بتوصل الكيس بتاعتك في بقى كابلات بتوصلها جوه الكيس نفسها مش فيها فتحات يو اس بي؟ هو عامل حساب كمان ايه الفتحات اللي هتوصل في اللي هتبقى في الكيس. بيبقى كابل طالع من الكيس واصل في مكان معين في المذر بورد تحديدا بقى فين. بالظبط. يعني انا لو رجعت للمانيوال هتلاقيه قايل لك بالظبط. صح. هتلاقي هنا مكتوب لك هنا الفتحات اهو. بص بيبقى ايه الكيس بتاعتك فيها من قدام فتحتين يطلع منهم كابل يوصل هنا، يبقى انت كده. وممكن يبقى في كابل تاني يوصل هنا، يبقى كده بقى كأن بقى عندك كام يو اس بي؟ 4 وفي 2 ورا، يبقى الاجمالي كام؟ 6. ودي اللي في الاخر خالص على الشمال دي الفرونت رود اللي هي بتاعت القدام دي عشان المايك والهاند فري اللي من قدام يشتغلوا. تمام كده. طيب نرجع تاني. عشان كده هو بيقول لك العدد يعني ايه اكتر من 4 6. انبوت اوتبوت بقى يقول لك مجمع لك الفتحات 1 M2 و4 ساتا ومش عارف واحد للسي بي يو. ده تجميع للايه اللي فات. BS2 ده يقصد بيه الفتحه بتاعت الماوس والكيبورد، بيسموها BS2 ماوس والكيبورد. واحد بارل وواحد سيريال، قلنا دول القدام قوي. الدي صب ده مقصود بيه اللي هو الفيجا، فتحه الفيجا اللي هي بيوصل فيها كابل الفيجا. يو اس بي 3 ويو اس بي. اليو اس بي 3 على فكره في منه 3 وفي 3.1 اسرع منه. فهو بيقول لك ان الفتحتين اللي عندك دول 3.1 مش 3. تمام. ار جي 45 والجاك اللي هو بتاع الجاكات بتاعت الاوديو. ها بص اولا الفلاشه بيبقى مكتوب عليها. تمام. في العلبه اللي انت هتجيبها بيبقى مكتوب عليها هي 2 ولا 3. ده اولا. ثانيا يعني 90% من الفلاشات اليو اس بي 3 بيبقى اللون بتاعها ازرق زي الفلاشه اللي معايا دي. شايف اللون الازرق ده؟ دي هم عاملينها بس مش شرط على فكره، ممكن تبقى سودا و2 3 ولا ايه. تمام. نفس الكلام في المذر بورد. احنا لما جينا بصينا ديت الزرق دول المفترض 3، لكن ساعات في بعض اللابتوبات وبعض المذر تبقى سودا و3. بس انت لو لقيتها زرقاء يبقى هي 3، سودا انت ونصيبك بقى، ممكن تبقى 3. تلاقي مكتوب مثلا لو في لابتوب في فتحه من الجنب يو اس بي تلاقي مكتوب عليها اس سوبر سبيد اس. لو لقيت اس دي مكتوبه يبقى ده يو اس بي 3. تمام. هوريها لك حتى اهي يو اس بي اس. تعالى كده ايه نجيب صور اهي اللوجو اللي انت شفته ده اهو. بص شايف؟ تلاقي دي مرسومه على الفتحه اللي جنب اليو اس بي، على جنب فتحه اليو اس بي على طول. اول ما تشوف اس دي تعرف ان هو يو اس بي. بص حتى جايب لك صوره لاب وفي ايوه اللاب اهو، الفتحه اللي في الجنب وعليها الاس دي. تمام. طب لو يو اس بي 2 مش هتلاقي بقى اس ديت. يو اس بي 2
واعمل لك صوره هنا حتى اعملها هنا واحده ازرق وواحده اسود. ده لو على اللون، بس انا بكلمك على الايه اللوجو اللي بيترسم ده. اس اس معناها سوبر سبيد. ابص هنا جايبها لك مش كاتب لك اس اس. تمام، دي عاديه دي بقى. فين دي كاتب لك ده كابل ده اس اس، يبقى ده سوبر سبيد، ده يو اس بي 3. مش باينه قوي دي هنا. تمام. طيب نرجع تاني، احنا وصلنا فين؟ يبقى احنا كده وصلنا خلاص بقى. هنا جايب لك البايوس ده، احنا لسه هو اول حاجه هنتكلم عليه بعد ما نجمع الايه الجهاز بتاعنا. اي سؤال لحد دلوقتي؟ اوكي، يبقى خلاص احنا مش عايزين فيجا. الكيبورد بقى ما ضفناهوش مع الباكين امبارح، الكيبورد؟ لا انا ما قلتش على الكيبورد. الكيبورد ده الكيبورد اللي بيجيبه المذر بورد. الكيبورد احنا كنا امبارح اللي هي الهارد والرامات والبروسيسور والكلام ده. قلت لك كل ده في الاخر هيتجمع. خدت بالك كونكت مع الكيبورد دي المفروض تقريبا. لا انا قلت نتعلم ازاي نشتري زي ما شفنا، وبعدين نركب، نفك ونركب. لان الكيبورد ربطه بالحاجات اللي عملناها امبارح مفيش مشكله. لا الكيبورد ده انت بتوصله في الفتحه بتاعته وتشتغل عليه على طول. عاوز ضروري رسم مفيش حاجه. لا مفيش حاجه. هو ليه الكيبورد لازم لو هو الكيبورد يو اس بي لما اجي انزل الويندوز اجي اعمل بوت ما يردوش يخش لو هو يو اس بي ممكن ساعات في بعض المذر بوردات ما بتفهمش اليو اس، تعرفش تعمل معاه، لازم توصله بي اس 2 عشان يشتغل معاك، بس ده مش في كله. عندي في المذر دي دلوقتي لا مش في كله، لا في حاجات تانية هتحط يو اس بي تشتغل زي الفل. طب احنا كده اشترينا خلاص القطع بتاعتنا، نقفل بقى كل ده وكله متوافق مع بعضه. فاضل لك بقى كيس، اشتري بقى كيس وكل ده يتلم في الاخر ايه جوه الكيس. ممكن برضه تخش على اسعار الكيس لو عايز دي تشتري واحده. الكيس بقى هيبقى فيها بالظبط الباور سبلاي، وممكن تشتري الكيس لوحدها والباور سبلاي لوحدها. طب تعالى يعني ايه سريعا كده نخش على دلتا تاني ونشوف بس الكيس بالباور سبلاي بتاعها. برايسز لا مش مكتوب. هو انت بس لازم تتأكد ان الباور سبلاي هيصد وهيعرف يدي باور. وعادة لو انت مركب في جهازك يا دوبك هي المذر بورد ورامات وبروسيسور وشكرا وهارد وشكرا على كده، يبقى اي باور سبلاي هتلاقيه شغال معاك. لكن امتى بقى تبدأ تقلق ولازم تشتري باور سبلاي محترم؟ جهاز بقى انت مركب فيه، لا بص ساعتها اجيب جهاز اركب فيه 4-5 هاردات، اركب فيه 4 رامات، اركب فيه 2 بروسيسور، اركب فيه كذا كروت كتير، اركب فيه فانات عشان يبقى فيه تهويه كويسه. طب هل الباور سبلاي هيصد ان هو يدي كهرباء لكل ده؟ ممكن يتحرق. فلازم تشتري بقى حاجه محترمه بتشوف الوات بتاعه بقى. تمام. تعالى هنا نشوف الكيس هاردوير كيس وباور سبلاي، هما الاثنين على طول مع بعض يعني. اتفضل. بص ما شاء الله هنا يعني ايه 1700 كانت على ايامي يعني لما كنت بشتري كانت ب 120 110 110 مش عارف ايه حاجات كده. لا بس بص الكيس شكلها رهيب ما شاء الله. وهي جايه بالباور سبلاي بتاعها، جايه بالباور سبلاي بتاعها كيس وباور سبلاي. تمام كده. شكلها شيك اكتر. تجيب واحد استعمال خارج كده اوريجينال ب 2000 3000 جنيه شكرا على كده. زي الفل. ايه اشوف لك. انا عندي نسخه من ويندوز 7 هنا، لو انت معاك اسطوانه فاضيه تعملها عليها. لو عايز انت اسطوانه جاهزه اشوف لك، بس عندي في البيت. ممكن عندي مش مشكله اللي راح يعني الاثنين موجودين. انت لو دخلت هنا في تولز، انتوا جبتوا لي هارد تاخدوا الحاجه ولا لسه بنتفاوض على هارد
طيب خلاص. بص انت لو دخلت هنا في تولز اللي ان شاء الله هتاخدوها لما تجيبوا الهارد، هتلاقيه عامل فولدر اوبريتنج سيستم، عليه بقى عليه نسخة ويندوز 7 بكل اصداراتها. هنا بقى في نسخة ويندوز 7 انا اللي عاملها، يعني انا سطبتها على جهاز وسطبت عليها برامج وظبطتها وتمام التمام ببرامجها. وعملتها على سيديها، يعني انت تحطها تلاقي البرامج جاهزة ومتسطبة وكل حاجة متسطبة. انا عامل فيها بيلت ان كراك يشتغل اوتوماتيك مع بداية التشغيل، يبقى هي يتعمل لها كراك لوحدها. ده 7. واحدة نسخة 32 وواحدة نسخة 64. ايه الفرق بين الاثنين دول اصلا؟ هنشرح بقى لما نوصل لنظام التشغيل. احنا كل ده في الهاردوير، عايزين بس نجمع الجهاز اللي لسه بقى اول حاجة هنعملها عليه. طب دي لما احب اطبعها اعملها ازاي؟ دي بقى تعملها على فلاشة لان حجمها كبير، لان انا دامج معاها برامج. بص النسخة ال 64 دي حجمها 7.5. النسخة دي ممكن تعملها على DVD هي. قصدي يعني ممكن اسخن نفتح الفرن بتاعي، افتح اللي هي هتعملها على ايه؟ على فلاشة؟ على سيديهاية مثلا. دي تعملها على سيديهاية ماشي، هتحطها وتبدأ عادي. انت جربت تنزل ويندوز عادي نيكست، كمل في الاخر عادي جدا كأنها سيديهاية عادية، بس لما هتخلص في الاخر هتلاقي برامج متسطبة كلها جاهزة. لو بالفلاشه هتخش الفايس وتعمل بوت من الفلاشه. لا بالظبط. دي بقى تعملها هقول لك برضو الطريقة اللي تخليك يا اما تعملها على سيديهاية يا اما تعملها على فلاشة. للاسف داتا مش مش عشان هيقولوا الهارد اكسترنال مش. لا انا المذر بورد عندي ما فيهاش داتا خالص، قديم قوي الداتا ده. بس مش لاقيين هاردات خالص محدش باشمهندس ممكن طب حد فيكم معاه لاب مثلا؟ طب هاته معاك اوصل لك الهارد بتاعي وتنقل عليه على طول، بس تفضي لي مساحة فيه. عايز جيجا عندي السي بود. طيب خلاص لو كده هات اللاب معاك وخد الحاجة عليه. ها اي سؤال لحد دلوقتي؟ لنا وياكم على ايه. يبقى احنا كده شفنا الكيس، ما شفناش صح الهارد ديسك. هارد ديسك اخش بقى كده على الهارد ديسك بقى، ممكن تجيبه انترنال زي الساتا، اكسترنال ده هيبقى حاجه يو اس بي، يا اما الهاردات بتاعت اللابتوبات اللي هي الصغنططه ال 2.5 انش دي. نشوف الانترنال، هتلاقي بقى فيه زي ما قلنا ايوه، بس ده هنا ده بقى اللي هو الام 2 بقى. طبعا ده مش هينفع تركبه الا اذا كان عندك في المذر بورد الفتحه الام 2. بص تحسها عامله شبه حته رامه كده. وهي اوريدي موجوده في المصدر اللي بالظبط كده، يبقى ممكن تشتريه عادي. ده مثلا عامل ده 250 جيجا عامل 1057. ده كام 250 جيجا ده كده رخيص ده على فكره، بس طبعا لازم تشوف نوع الناند اللي عنده وتشوف كمان سرعته في الارسال والاستقبال. يعني ده مثلا 120 جيجا عامل 425. المريض صلي كده. بص ده سرعته بيقول لك ايه في الريد وفي الرايت 450 450. في حاجات تانية، يعني انا اللي عندي اللي انا مركبه 500 وحاجه، في حاجات تانية تلاقيها 300. فانت برضو بص على السرعه دي وانت وانت بتشتري. طيب ده الهارد اللي هو العادي بقى، مش الرفيع ده بلو، ده اللي هو وسط ما بين البلاك والجرين. 4 تيرا ما شاء الله 1900. طيب يبقى ده بالنسبة للايه؟ طيب يبقى احنا كده المفترض احنا دلوقتي نزلنا اشترينا الحاجات دي قدامنا، عايزين بقى نعمل ايه؟ نجمعها بقى، نعملها في فيديو لوحدها كده للتجميع بتاع الجهاز.